السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في ويب كودينغ. اليوم بإذن الله بغينا نديرو هاد البروجي كي تشوفو معنا. غنحاول نشرحهولك. مثلا إلا جيت هنا ودخلت السمية ديالي نوال، الآن كندخل مجموعة ديال البيانات. مكتبش لا دات دو نيسونس وغنكتبو هنا السالاري مثلا. إين فوا ندير انسيرت، لاحظ معايا كيتكتب ليا راه داير انسيرت مرة وحدة. غادي نجي الآن الداتابيز نشوف، هادي هي الداتابيز ديالي. غندير اكتواليزي، لاحظ ان اخر ايدي عندي هي 60، الان تولي عندي الايدي رقم 61. ها هي بانت هنا، فوالا ها هي ظهرت هنا. الان الا جينا هنا ومشينا لسيليكت وجيت وقلت ليه خرج لي البيانات ديال نوال، فوالا، وجيت كليكيت على البوطون. هو اللي مكيناش. علاش؟ لانني كتبت غير نوال، مكتبتش نوال إيديبوش، لان اصلا نوال مكيناش. نوال إيديبوش تخرج لي، رد بال، لان هنا كتب ليا سيليكسيت سيرو، يعني راه ملقيت والو. الان نشوف نوال إيديبوش يخرج، فوالا البيانات خرجت، كتب ليا راه خرج البيانات ديال وحده. نرجع نشوف داتابيز شي سمية تكون مكرة، عندي حتى سمية معاودة. غنعاود هنا، غنجي هنا في الانسيرت، غنجي الانسيرت وغندخل لولوا، فوالا، وندير لها انسيرت. الان عندي لولوا نعاود جوج مرات. اذا فاش نمشي لهنا ندير لولوا، إلا باش ندير هنا لولوا وندير سيليكت غتخرج ليا راه هي كاينة دو فوا، غنخرجو ليا البيانات لي مشات تشوف معايا. الان الا جيت ندير ديليت، بغيت نسبريمي نوال إيديبوش، ها هي، وندير ديليت، فوالا قالو لي راه تمسحت وحده. الان الا جيت نتاكد من الداتابيز، نلاحظ واحد القضيه، انني دخلت لولوا، يعني هاد زاد لولوا حيت كتبقى ما اكتياليزيتش باج، وهاد تحت سبريمي نوال إيديبوش. اذا اعيد، لولوا غتبان مرة أخرى ونوال إيديبوش غتسبريما حيت ما اكتياليزيتش باج، فوالا، نوال إيديبوش سبريمات ولولوا تسالت. نعاودو حنا المثال نسبريمو لولوا. إلا ديليت غتسبريمات دو فوا. دي الآن لاحظ معايا راه حيدت. الآن إلا جيت إبديت عندي هنا تغيير، اش غندير؟ غنبدل في سارة. إذا غنقول ليه بدل ليا في سارة، لأنني أنا مدخلة التغيير كيكون انطلاقا من الاسم. دات دو نيسونس غنعطوها 2003، السالاري غنعطوه ليها كلو أصفار باش يبانلك أنها فعلا تبدلت. فوالا غنمشيو الآن، لاحظ معايا ها سارة وغادي نبدل، فوالا ها هو كلو أصفار، يعني فعلا الموضوع تم. إذا قبل ما نمشي للكود، حاجة اللي نتفقوا عليها أنني غنشرح لك ال HTML، ولكن CSS لا علاقة ليا بها. عندي التوتوريال ديال CSS اللي بغا يرجع ليه. الآن غادي نمشيو على بركة الله، لأن هذا التوتوريال ديال PHP نورمالمون خاصك تكون فاهم HTML و CSS. إذا غنفتح واحد الفولدر، لا إله إلا الله. إذا تجي هنا غتجي الواو، غتجي www، تسبي لا ليست، فوالا. الآن لاحظ معايا حنا شحال عندنا بالباج ديالنا، عندنا باج ديال انسيرت و PHP، فوالا، وعندي باج ديال سيليكت و PHP، وعندي باج ديال ديليت و PHP، وعندي باج، واخر باج عندي هي ابديت و PHP. غنحاول ما نزربش ونحرقش مراحل، وعندي باج ديال كونيكسيون، مبقاش نعاود في الكود ديال غير انكلود.
فوالا. اذا عندي 5 لي باج تا تزيد ديال ليماج وباج ديال سي اس اس. انا محتاجش نديرهم لاننا اتفقنا غنشرحو غير اللي خاصو يتشرح. اذا هادو الانسيرت، اول حاجه غنديرها قبل ما نبدا في الكود ديال بي اش بي غندير الاش تي ام ال. اذا كتبت لي الباج ديالنا انسيرت، اذا غنجي لهنا نكتب اش ار. اذا اول حاجه غنديرها غنفتح الفورم ديالي، غنكتب لها الاكشن. ما معنى الاكشن؟ الاكشن يعني ديك المعلومات اللي باغا تعيط لها سواء من الداتابيز، يعني هذيك الغونسين اللي باغي تعيط عليها فين باغيها تبان. مثلا الا كنت تعيطي على شي معلومات من الداتابيز فين باغيها تبان لك. مثلا انا باغيها في نفس الباج، كتب سميت الباج اللي انا فيها انسيرت بوين بي اش بي. مثلا عندي باج اخرى سميتها كود بوين بي اش بي بغيت تصيفطهم ليها نكتب كود بوين بي اش بي. كاينه واحد الطريقه كتكتب عن طريق البي اش بي، كتجي كتفتح بي اش بي ديالك كتكتب ايكو، كدير دولار سيرفر بي اش بي سيلف. هنا كتوليها بغات تظهر ليا في الباج نفسها، سيلف راه هي نفسها. فوالا، وكتسد البي اش بي ديالك متنساهش. لاحظ ان هاد الكود يعني انك باغي المعلومات تخرج لك في نفس الباج، كانك كاتب سمية الباج اللي انت فيها. اذا عندنا الميثود، عندنا الجيت وعندنا البوست. يفضل تخدم بالبوست. فوالا، متنساش تسد الفورم ديالك. اذا غنجي ندير لي زابوت، ندير غير جوج لي زابوت باش مطولش هداك الفيديو. اذا غندير انبوت واحد غنعطيه تيب، غنسميه مثلا تكست لانني انا هنا غادي ندير اليوزر نيم، غندير نيم. الانبوت ضروري يكونوا فيه لي زاتريبيوت سواء تايب ولا نيم. اذا هنا غنسميه مثلا يوزر نيم. فوالا، ممكن دير بلاس هولدر وممكن دير لابيل. اذا تما ديري لابيل حتى هنا ندير لابيل. هنا كتب يوزر نيم، ندير واحد بي ار هنا باش نرجع للستار. فوالا، فوالا ندير كوبي كولي. الثاني اللي نديرو هو لاج او دات دو نيسونس. هذا الشي راه مكتبتوش غير هكاك، درتو لشيء ما. دابا دات دو نيسونس التيب ديالو شنو هو؟ انا كيبان ليا التيب ديالو ممكن يكون تكست. علاش؟ لانني الا جيت وعطيتو نمبر غادي يكتب غير الارقام فقط. غادي نشوف نوريك واحد القضيه. لاحظ معايا ان الصالير هنا واش ممكن نكتب فيه 12 وندير فيه سلاش. مبغيتش تكتب صافي، ها هو كنبغي نكتبو مكنبغيش تكتب. اما الا جيت هنا غندير 12 وغندير سلاش، كي تكتب هكا التاريخ. هادشي علاش انا عطيتو تكست. اذا هنا النيم غنسميه دات. دابا نطول السميه، نجيو نكملو السالاري. مضيعش لك وقتك لانني زربت فيه وعاودتو. لا نمبر غنكتب غير الرقم ولا نسميه سالاري. فوالا، الان خاصني البوطون اللي غندير بيه سبميت اللي نرسل بيه المعلومات. اذا باستطاعتي نجي نعيط غير على انبوت والتيب ديالو سميه سبميت، ماشي بالضروره يكون بوطون. فوالا، والنايم نسميه سبميت. فوالا، نجيو نشوفو الان. فوالا ليست. فوالا، حنا خدامين في الانسيرت. ها هي الان بقاو خاصيننا غير البوطون باش ننتقلو من باج لباج. اذا غنجي ندير اشريف فيها انسيرت بوان بي اش بي. رد تا بوطون، رد هتا بوطون مكاين تا مشكل. خذ راحتك في السي اس اس. هذا غيتعاود كذا مرة. اذا عندي سيليكت. علاش درت هاد اللينات؟ باش ما نمشيش نبقى كل مرة نرجع للوكال هوست. باش فاش نبغي نرجع لشي باج كليكي على بوطون، ما نمشيش نقلب عليها في لوكال هوست. غندير ديليت هنا وغندير هنا ابديت وغندير هنا ابديت.
غادي نمشيو نشوفو الآن. فوالا غنكليكي انسيرت، الآن مشيت سيليكت. فوالا كلهم بيكونوا خدامين بلا ما نبقى نجرب فيهم. الآن قديت شنو هو هذا ال HTML ديال لانسيرت. الآن غنمشي نقاد لها البي HP ديالها. أول حاجة ندير الكونيكسيون. إذا اش غندير؟ غنجي نفتح البي HP ديالي. فوالا إذا غنجي نكتب دولار هوست، غندير إيكال الدولار هوست كنعملو بها السيرفر المحلي ديالنا اللي هو لوكال هوست. الآن شديت هاد الفاريابل دولار هوست وحطيت فيه التسمية افيكتيتها فيه، إيكال هي افيكتاسيون اللي حطيتها فيه. عندي دولار يوزر. شنو هو اليوزر ديالي؟ راه هو الروت. هادي دابا باش نمشي نصاوب الداتابيس غتشوف كلشي. عندي دولار باسورد. دولار باسورد انا خليه خاوي. عندي نيم داتابيس. اذا اش غنسميها؟ غنسميها ليست. فوالا غادي نمشيو للآن. اول حاجه غنديرها غندير واحد الفاريابل غنسميه دولار كوم وغنكتب ايكال غنكتب مسكيل اي وغندير كونيكت. هاد الفانكشن اللي كنكتب فيها الان هي اللي كتلي ليا الان بعد الداتابيس. الان اش غندير؟ غنجي ندير دولار هوست، غندير دولار يوزر، غندير الاسماء بالترتيب، وغندير دولار باسورد، وغندير دولار نيم داتابيس. الان ساليت صافي اللي جيت مع داتابيس. الان اش ندير؟ غندير اف وغندير دولار كون. الان كنتاكد واش بصح تليات ولا لا. اش غندير؟ غنفتح وغنقول ليها ايكو كتبي ليا كونيكتد ولا كتب اي ميساج بغيتيه. فوالا إلز ايكو كتب ليا نو كونيكتد. فوالا الان هي راه ما ديرش ليا كونيكتد واخا قلت لك راهي تليات. علاش؟ حيت انا باقا مفتحت لا داتابيس لا والو. اذا هذا هو باش بي بي ادمين. فوالا غادي نجي لهنا غنفتح واحد الباز دو دوني هكذا. نجي الان اش سميناه ليست. قال على راسك سميتي وشنو درتي. غنجي الان نقلب على اي تي اف 8 جينيرال سي اي كما كانت. فوالا هي. علاش؟ لان هاد اي تي اف 8 لاحظ كتفكرك بالكود اللي كنا نديرو في الاش تي ام ال. هادي على قبل لي زاكسون، على قبل لك كاتب بالعربيه شي حاجه مثلا كاتبها في داتابيز وبغيتي تعيط عليها باش تخرج لك بقاده. عندنا التيبل اشنو غنسميه؟ سمي ليست واحد. ديجا كاين سميت ليست واحد. اذا نسمي ليست 5. لاحظ معايا حنا عندنا يوزر نيم وعندنا دات دو ليسونس وعندنا السالير. اذا الاي دي هي الرابعه. نجي ندير اكزيكتي دائما نزيد اي دي. اذا غنجي هنا غنكتب اي دي انت العدد ديالها 120. نجي لهنا قلنا يوزر نيم، هنا قلنا دات دو ليسونس ولكن راح نسمينا غير دات. نرجع نفكرك شوف معايا هنا الاسماء اللي حطيت انا شنو هما. حطيت يوزر نيم وحطيت دات وحطيت سالاري. التيبليت ما غنكتبوش. علاش؟ لان هذا ما كندخلو فيه حتى بيانات، هذا غير كي اكتيفاليزي الباج. فوالا اذا الاي دي انت يوزر نيم فارشار ديروا لهم 200 هنا كوبي كولي. تكتب اللي بغيتي. انا لا حتى كنبغي نقص الوقت ديال الفيديو ديالي. بريباري اكزيكوتي. فوالا الان شوفوا هذا هو التيبل ديالنا. اذا الان باش نليها خاصني نجي ندير انكلود. غنجي للانسيرت ونفتح البي اش بي ديالي وندير انكلود. لاحظ ان هناك مثل يقول المبرمج لا يجب ان يكرر نفسه، بمعنى ان لا يكرر الكود. دائما عيط على انكلود وما تبقاش تعاود الكود. واخا تقول لي انني غندير لي غير كوبي كولي راك كتعبر الباج ديالك بالكود.